Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vidéo d'aujourd'hui concernant le droit gradué repère dans le plan chapitre 15. On va commencer. Chapitre 15, droit gradué repère dans le plan, page 221. عندنا الكور ديالنا يعني الدرس ديالنا اليوم تنتكلم على المستقيم المدرج droit gradué. عندنا هاد لا définition. Une droit gradué est une droit sur laquelle on choisit un sens, un point origine O, une unité de longueur. Une droit gradué s'appelle aussi un axe. بالنسبة للتعريف ديال المستقيم المدرج وهو مستقيم اللي فيه تنختار واحد المنحى وكذلك نقطة ديال الأصل والوحدة التدريج. وكذلك هذا المستقيم المدرج يتسمى كذلك محور اكس. غادي نشوفوا petit 2 abscisse d'un point افصوله نقطة abscisse d'un point افصوله نقطة. La définition شنو تتقول؟ Chaque point d'une droite graduée est repéré par un nombre appelé abscisse du point. L'abscisse d'un point A se note XA. في كل مستقيم مدرج عندنا نقاط وهاد النقاط تتسمى أفاصيل وهذا المحور تيتسمى كله محور الافاصيل. كل لتر من هاد لي لتر اللي عندنا هنا عنده واحد الاعداد مقابله معاه وهاد الاعداد هي اللي تنسميوها الافاصيل. لو بوين دوريجين او ا بور ابسيس صفر. نقطه الاصل او الافصول ديالها هو صفر. لو بوين اي سيتويي ابري او. النقطه اي تتواجد قبل او اي تل كو او اي تيغال 1. اي يتقرأ 1 أو إي تساوي لنا المسافة واحد. أبور أبسيس واحد. أبور يعني بالنسبة للأفصول ديال إي راه واحد. غنشوفو تاني نمرو. Les points O et forment le repère de la droite graduée X'. Le point O تيكون لنا المستقيم المدرج X'. غادي نشوفو تاني. Le point A situé après O est tel que OA est égal à 3 A pour abscisse 3. النقطة A تتواجد من بعد O يعني أن OA تساوي لنا 3. عندنا هنا 0 1 2 3 هنا راه خاطئين نكتبو 3 يعني أن الأفصول ديال A هو 3. أفصول A اللي هو l'abscisse de A est 3. Le point B situé avant O tel que OB est égal à 1,75 A pour abscisse moins 1,75. نقطة B تتواجد وراء نقطة O يعني أن النقطة B تساوي لنا هاد القيمة ديال 1.75 اللي خلفها تيكونوا سالبين ولكن اللي قدام نقطة O تيكونوا موجبين. فهاد المحور تيقسم لينا هاد لاكس هذا المستقيم المدرج تنحطو صفر هنا واللي من وراه من هنايا تيكون موجب والخلف منه تيكون سالب. هذا هو الفرق ولكن دائما تيبعدوا بنفس المسافه. دونك او بي مادامت هي خلف او فهي سالبه دونك غنحطو -1,75. Le point A' situé avant O est tel que OA' est égal à 3. A pour abscisse moins 3. تتواجد A' حتى هي في الجهة ديال B يعني تتواجد في الجهة سالبة. دونك غادي الأفصول ديالها لابسيس ديالها هو ناقص 3 وكان هو هذا لابسيس هو ناقص 3. غادي نمرو لبسيت 3. distance sur une droite graduée. المسافة على مستقيم مدرج. المسافة على مستقيم مدرج. نشوفوا لا ديفينيسيون شنو تتقول. عندنا لا ديفينيسيون. La distance entre deux points A et B situés sur un droit gradué est égale à AB est égal plus grande abscisse moins plus petit abscisse. إلا بغينا نعرفوا هاد لا ديفينيسيون ديال المسافة ديال مستقيم gradué كيفاش تنحسبوها. عندنا AB بغينا نعرفوا الحساب ديالها ديال هاد المسافة AB فتناخذوا الأفصول الكبير ناقص الأفصول الصغير. عندنا
قطعة أخرى تاني بي سي ولا سي دي ولا شنو ما كانت، فتناخدو دائما الأفصول الكبير ناقص الأفصول الصغير. فتنحترمو، تنحاولوا أننا ما تنشوفوش سميتو. عندنا المسافة أبي تقريبا هاد أبي إكس بي زائد شنو ناقص إكس أ، ولكن ضروري يكون عندنا بحال تنديرو إكس بي ناقص إكس أ، تيكون عندنا إكس بي هو تقريبا يكون عندنا هو 7 ناقص إكس أ خاصو يكون هو 5. دائما هذا كبير هذا صغير. الأفصول الكبير ناقص الأفصول الصغير تعطينا 2. فعلى حسب القيم إلا كانت عندنا أبي عندنا أ هي 10 و بي هي 15، فالمسافة بيناتهم أبي تتساوي لينا تنحطو 15 ناقص 10 اللي تعطينا هي 5. دائما الأفصول الكبير ناقص الأفصول الصغير تنوصلوا إلى النتيجة، تنوصلوا إلى المسافة المطلوبة. فغادي نفوتو لا غومارك شنو تتقول لينا. une distance est toujours positif. المعلومة اللي خصنا نعرفو من هاد لا غومارك هادي أن المسافة دائما تكون موجبة، فما يمكن ليناش نصيبو شي مسافة سالبة. فتقريبا بحال ملي غيعطيونا شي مسافة نحسبوها إلا صبناها سالبة فغادي نعرفو مباشرة أننا خطأنا في شي حاجة، يعني ما يمكنناش نصيبو المسافة سالبة أبدا. فعندنا هاد المحور المستقيم المدرج، لابسيس دو أ إي 1 نقطة الأفصول ديال أ هو 1، لابسيس دو بي إي موان 1,5 واللي هو هذا. الأفصول ديال بي هو ناقص 1.5. دو بلو ناقص 1.5 صغر من 1، ناقص 1.5 يعني راه عادي أنه يكون سالب، راه صغر من 1 لأن 1 موجب. دونك أ بي إي تيغال 1 موان ناقص 1.15. يعني لو بغينا نحسبوا المسافه كيف ما وريتكم في المثال، عندنا هنايا على حسب هذا المستقيم المدرج عندنا ا تساوي لنا 1، ولكن ب شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا ناقص 1.5. بغينا نحسب المسافه ا بي، فالمسافه ا بي هي الافصول الكبير ناقص الافصول الصغير. الافصول الكبير اللي هو 1 ناقص 1.5. النتيجة غتعطينا هي 2.5. علاش؟ عندنا ناقص مع ناقص تولي لنا زائد، يعني 1 زائد 1.5 غتعطينا 2.5. نتمنى أنكم شرحت لكم، نكون وصلت لكم المعلومة بطريقة سهلة. فدائما كيف ما تنقول لكم الأفصول الكبير ناقص نطرحو منه الأفصول الصغير، وغادي نحصلوا على المسافة ديال القطعة اللي بغينا، كيلكونك أ بي أو بي سي أو كيلكونك. Petit 4. Repère dans le plan. معلم في المستوى. Définition. تعريف. Un repère du plan est constitué de deux droits gradués de même origine. معلم في المستوى يتكون من مستقيمان مدرجان لهما نفس الأصل. On dit que O est l'origine de repère. نقول أن O هو أصل المعلم. En général, على العموم les deux droits sont perpendiculaires. هذا المستقيمان تيكونوا متعامدان. Et le repère on dit orthogonal. ونقولوا أن هذا المعلم راه عمودي. نشوفوا petit 5. Coordonnées d'un point. إحداثياته نقطة. La définition. عندنا la définition هي التعريف. Dans un repère في واحد المعلم chaque point est repéré par deux nombres appelés les coordonnées. كل نقطة تتكون مرتبطة بواحد جوج ديال لي نومبر تنسميوهم لي كوردوني الإحداثيات ديال هاد النقطة de ce point. Le premier nombre lu sur l'axe horizontal. الأولاني تنقراوه على المحور الأفقي وتيتسمى لابسيس يعني محور الأفاصيل. Et le second lu sur l'axe vertical. أما الثاني تنقراوه على المحور العمودي وتيتسمى l'ordonnée محور الأراتيب. فغادي نشوفو لا بروبريتي
عندنا لو كوبل ابسيس اوردوني، عندنا الافصول والارتوب سابيل لو كوردوني دو بوين، تيتسماو الاحداثيات ديال نقطه. عندنا اكزامبل، واحد المثال، تراسي ان روبير دو بلان، رسموا واحد البلان يعني واحد المعلم في المستوى، بلاسي لو بوين 1 3 ناقص 1.5 دون سو روبير. مطلوب منا اننا نحطوا هذه النقطه ا في هذا المعلم اللي في المستوى. لابسيس دو بوين ا اي 3، قال لك النقطه 3 وهي افصول النقطه ا، هي الافصول. اما بالنسبه لناقص 1.5 فهو الارتوب، غنحطوه في محور الاراتيب. عندنا هذا هو المعلم ديالنا. فغادي نحاول نشرح لكم بالتدقيق ان معلم في المستوى اصدقائي صديقاتي غتاخذوها بكل بساطه. تيكون عندنا مستقيمان متعامدان، تنحاولوا اننا ندرجوه، يعني التدريجات اللي عندنا تيكونوا بنفس البعد وبنفس المسافه ما بين في هذا، يعني على محور لاكس دي زابسيس وعلى حساب لاكس دي زوردوني، على محور الافاصيل وكذلك على محور الاراتي. عندهم دائما واحد النقطه ديال الاصل اللي تتكون هي او، وعندنا هنا تتكون في بعض الاحيان هنا تتكون هذه النقطه تتسمى اي وهذه النقطه تتسمى جي، ولا كانت تتبعد بنفس المسافه هنا تتكون اي واحد و اي جي حتى هي تتكون واحد، فتنسميو هذا معلم ممنظم، او اي جي معلم ممنظم. اما من تيكون ما محدينش لينا اي ولا جي فتيكون عندنا هذا معلم في المستوى. فغادي نشرح لكم ان هذا المحور هذا اللي تنتكلم لكم عليه دابا هو محور الافاصيل، وفيه المركز ديالو نص موجب والنص سالب. وعندنا هذا اللي هو عمودي، محور الاراتيب هو لاكس دي زوردوني، وفيه النص الموجب والنص سالب اللي في الاسفل سالب. فالنقطه اللي عطونا نقطه ا عطونا فيها 3 وعطونا فيها ناقص 1.5، 3 تنحطوها في الافاصيل ها هي، وناقص 1.5 ما غاديش نحطوها الفوق حيت هي ماشي موجبه، هي سالبه، غادي نهبطوا بها لتحت ناقص 1.5. وهنا في رسمنا النقطه ديالنا ا اللي الافصول ديالها هو 3 والارتوب ديالها هو ناقص 1.5. لاكس سميتو لابسيس ديالها هو 3 اي لوردوني ديالها هو 1.5. وهنا فين التقاو لينا النقاط سميتو لابسيس اي لوردوني ديال هاد النقطه. استسمح شويه العياء وشويه التعب وشويه المرض باش كيسوع عليكم. غنشوفوا هاد البارتي هادي. on trace la parallèle à l'axe des ordonnées passant par la graduation plus 3 de l'axe des abscisses. يعني تنحاولوا اننا ترسموا هذا المحور ديال لي زابسيس، محور الافاصيل، تنديروا هاد التدريجات نص موجب نص سالب. دائما تيكون المحور ديالنا سواء على الافاصيل سواء على الاراتيب تيكون عنده المنتصف ديالو هو او واللي هو اصل المعلم، النص ديالو موجب النصف ديالو سالب. كذلك المحور ديال الاراتيب النصف ديالو موجب والنصف ديالو الاخر سالب اللي هو لاكس ديزوردوني. فبالنسبه للنقطه اللي كان مطلوب منا اننا نمثلوها على المعلم ديالنا وهي النقطه ذات الاحداثيات 3 ناقص 1.5. 3 ناقص 1.5 التقت لنا في هنا، هذه هي الاحداثيات ديال النقطه ا 3 ناقص 1.5 وتم ادراجها في الجدول. نمر الى